با خير. المهم دوك سمحوا لنا الكاميرا يتحرك شويه، رانا نمشيو. هاي الهيليكس. كنا نسميوها سفينة الصحراء في الرمل، واليوم كيف نسميوها؟ الله يبارك. يا جماعة يمشي الفيديو ولا والو؟ ادعوا لنا جماعة، ادعوا لنا بعدا فرحناكم. هاي جات الثلج، جات الشتاء، غيثا نافعا ان شاء الله. محمود كيفك محمود؟ هاي الجزائر توحشتوها؟ لك في السعودية ولا في مصر؟ الله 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 يبارك. اهلا عبد العزيز، السلام، راك مليح؟ يا دلالي الله يبارك. هاي راح حط الشمس، البرد راهم ما كاش. هادي وشنو ناعم؟ هاد التعليب ولا كاش قطو؟ الجرة، تبعوا الجرة. نروحو الطريق ولا نهبطو منا؟ ما نقدر. هادي هادي نطلع فيها انايا بالهيليكس normal. هي هنا في الزلزال لتحت لي شويه. هادي في البلاد وين؟ هادي يا فواز، هادي في البلاد عندنا في جيجل، إيراقن، بني زونداي، الهدابلة. تجيو مرحبا، مرحبا بكم كاملين. واو الله يبارك، الله يبارك. قال لي عمي سعدان تمتعوا ومتعونا. تطلع normal هنا نعم كانش. شوفوا الله يبارك، شوفوا شوفوا شوف. سفيان تونس، واش راك خويا؟ لاباس؟ روحوا تجيو ديروا préparation عندنا هنايا مليحه في الجبل هنايا. مرحبا بكم خويا سفيان. وفضيل يا اختك من الخدمه، ارواح ارواحي مليحه، ارواح ارواح. وتجري مور القنين هنا تاع الصح. شكون هذا؟ محمد. واش خالي؟ لاباس موحى؟ لاباس سفيان؟ لاباس والله غير نحمدو ربي. صباح الخير الخال. الله يبارك. ها التلج. سلمنا على ناس تونس خويا سفيان، ومرحبا بكم في بلادكم الثانية. الله زعما ما طلعتش السمشه. نعم، باش ما نكوبيش الفيديو، صور لي انت، دير لي فيديو اللي هيليكس وهي معمرة بالثلج، بعد بعتهولي ولا نكوبيوه normal. هيا شوية هكذا ونعاودو نرجعو لكم الشبيبة. سفيان خويا تهلا حبيبي.